شنو عمل؟ اغتصبها. اغتصبها يعني. اي ما تبكيش ما تبكيش ما تبكيش. يا نعم. انت راك غلطت، راك غلط. انت راك غلطت كي طردها من الدار باش تعاود تغلط مرة اخرى. عارف. ايه توا اللي صار صار. يعني تو هي كي غلطت نلموا الموضوع وكان لزم اللي عمل العملة يا خوها يا خويا ويعرس بها. يرحم والديك. وينتهي الموضوع لازمنا نعرفوه. به ايه انت غلطت المبدا الساعة. غلطت ولا ما غلطتش؟ غلط. غلط. ايه ايش تحب من بوك؟ تطلب السماح اما لا لا تطلب السماح من بوك لانك غلطت. اش عملت له انا؟ نعم. شنو عملت؟ لا ما عملت شيء. هاجر انت حبلة راك وماكش معرسه. راك غلطت. عمرك 16 راك غلطت. غلطت ولا ما غلطتش؟ غلط. اطلب السماح ساعة. هي غلطة جابت صغير في الحرام، غلطة كبيرة. اسمعني، كي نقتلوها كيما نلوجوا على ابوها ونعيطوا له ويجي يستعرف بيه وهيك غلطة. كيفاش سلمت عليهم انا معاك. اقل حاجة باش تتربى يلزمها هكاك. معقول وقف الراجل ما هزش يديه وجاء تكبت عليه وبسته وعنده حق. وانت اللي غلطت.